صباحكم بالخير يا وجوه الخير. اليوم ان شاء الله نكملوا، toujours رانا في la confiture والبراج. On profite le max في هاد la saison تاع تينا، سفرجل، ال pamplemousse، القارص. donc نزيد اليوم ان شاء الله ندير معاكم confiture تاع البراج تاع التينا، ونقولوا toujours بسم الله بديت وعلى النبي صليت، اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد عليه افضل الصلوات. بسم الله. alors هنا عندي حبيبه تشينا، هنا فايته 2 كيلو، رايحة نيطواييهم bien sûr ونشوفهم ب chiffon propre. et bien sûr لازم تكون تشينا باش يخرجوا لك البراج، لازم يكونوا تشينا la peau تاعها خشينه. واللي حبت la marmelade معليش تخيري تشينا ordinaire، c'est-à-dire la peau fine ولا باش ترحيها. et en plus de ça le zeste هدايا ماشي حنرميه، راح نكونسيرفيه bien sûr نخدم به les gâteaux. donc هنايا راح نحي لهم le zeste ونطرومبيهم، نخليهم يباتوا ليلة كاملة، والغد من داك راح نبدل لهم هذاك الماء، نبدلو ماء واحد اخر ونغليه غليه وحده. الحكمة اني طيبتهم او غليتهم غليه وحده، هاد l'astuce que على بالكم التشينا ماشي ما فيهاش المرورية كيما ال pamplemousse، mais de préférence انايا اكسيليريت شوية الطياب تاعهم، c'est-à-dire كي راح نطيبهم في ال sirop ما ياخذوليش وقت بزاف وال résultat تاعهم تخرج لي magnifique. voilà donc بعد ما غليتهم غليه وحده bien sûr راح نخليهم يبردوا هكذا. شوفي كيفاش راهم طرايا. رايحة نحي لهم هذيك اللي من الفوق، هذيك القشرة اللي من الفوق واللي من التحت bien sûr هي اللي dure، c'est-à-dire يابسة عاصية شوية، ونحي لها هذاك الخيط اللي راهو في ال milieu bien sûr، ونحطهم هكذا براجم. mesure تاع le sirop عندك هنا في كيلو تاع تشينا ديري 700 غرام تاع sucre cristallisé وريتلا تاع ماء. انا هنا ضفت لهم une cuillère à dessert تاع مزهر، اللي حبت دير واللي حبت ما ديرش، يعطي un très bon goût. رايحة نخلي قبل ال sirop يغلي هكذايا حتى يبدا يغلي، ومن بعد نرمي البراج تاع تشينا et puis le jus d'orange، ونخليهم يطيبوا على نار قليله bien sûr، ونحي هذيك الرغوه اللي تكون من الفوق. voilà هكذا بعد ما طاب، شوفي même هادوك اللي درتهم بال cure-dent درتهم معاهم راح يعقد، c'est-à-dire تنقص la quantité تاع ال sirop، و bien sûr كي يزيدوا يباتوا راح يعقد هذاك ال sirop ويخرجوا لك ما شاء الله. et voilà هادو هما اللي درتهم ب les cure-dents، راح تحطيهم في الطابله ما شاء الله شبح وهمه. et merci pour votre visionnage. نقول لكم que ما تنساوش vos commentaires اللي راني نقرا فيهم، نقول لكم بارك الله فيكم et merci beaucoup، ربي يحفظكم، ça m'a fait vraiment plaisir. ما تنساوش تاني تبارطاجيو les vidéos مع احبابكم، ونقول لكم à la prochaine vidéo ان شاء الله. تهلاو في رواحتكم، سلام.